انا ابن ابويا وابويا على الخير ربنا. لا عمره مرة ضربني ولا في مرة بكاني، لكن كان دايما بينصحني وبعينيه بعد رعاية ربنا بيرعاني. كان ابويا ليه مقولة شهيرة، كان دايما يقول: خوف ابنك من العصاية بس ما تلمسهاش جسمي. مات ابويا بحنانه بس ما ماتش معاه اسمي. مات اعز الاصدقاء، اخويا الكبير وصديقي اللي كان مربع في قلبي وما كانش في حد في قلبي اسمه. بعدك يا اغلى الاحباب نسيت من انا او من اكون، وبطلت تخرج من قلبي الضحكة وبطلوا شفايفي يبتسموا. كلمة بحبك ما تكفيش، علشان انت اللي زرعت الحب في قلبي وخليته ينبت ويرعرع ويعيش. ومفيش مكان تقف فيه مصلحتي لو بس ذكرت اسمي. لو فتحت كتاب التاريخ هتكون من اعظم شخصياتي. كلامك كان في ودني زي الشعر اللي ما كتبوش عنتر في عبلة مراته. لو سألت كل الناس ايه اكبر وجع هيقولوا الخيانة، انما انا اكبر وجعي لما ابويا سلم لربه الامانة. روح ابويا خرجت من جسمه لكن بقيت انا جسد من غير روح. لو ما كانش حرام الصريخ كنت ابكي عليه طول العمر ونوح. مات ابويا وماتت معاه قصصه وحكايات اللي كنت بعشقها منه وكنت بعشق تعمقه في خيالاته. كان ابويا كل يوم يحكي لي قصة، وقصة من ابويا بمليون قصة وقصة. كان لما يحكي قصة لازم يذكر اسمي فيها. عمري ما حفظت له قصة لكن كنت بعشق كلماتها ومعانيها. لو كانت سمعته ام كلثوم كانت عملت له رباعيات وفضلت طول العمر تغنيها، وما كانش هيبقى مجاملة لابويا، انما كان هيبقى مجد وشرف ليها. ابويا يا عشق لا ينتهي الا بخروج روحي البريهة. بعدك يا غالي مفيش اعظم من قصتك لولادي احكيها. نصايحك كانت هتخليني حد له شأن وقيمة لو بس كنت سمعت كلامك ومشيت بيه. حاولت انساك لكن كان دايما بتفكرني بيه كل الطرق والاماكن اللي كنا مع بعض بنمشيها. قالوا لنا زمان ان الاب عمود البيت، انما انا ابويا كان جبل راسخ، وهو المعنى الحقيقي للرجولة بكل مفرداتها ومعانيها. بعد ما مر على رحيلك سنين وكان دايما بياخدني ليك الحنين، وصوتك القوي اللي رغم وجعك عمري ما شفت فيه الأنين. ودايما بياخدني الشوق لعيونك وهم في هم حبلنا سرحانين. ولو رجع بيا الزمن عمري ما هسيبك ودوقك مرارة البعاد، وخلي الطاعة ليك شموع تنقاد، واسهر تحت رجلك بالحب والإخلاص والوداد. لكنك خلاص مشيت يا أغلى الناس، ودايما بقول لنفسي فات الميعاد.